Projet نتاعي نوميديا نفتخر بها. نعم، ما كاين ni انت ni انتي ni حتى واحد يبدل لي رايي. نفتخر بها كامراة، نفتخر بها كاخت، ونفتخر بها كزوجة من اول جاي. سما حتى واحد ما راح يبدل لي رايي، مادام ربي هو اللي يحاسب، ومادام ربي هو اللي يمد وهو اللي ينحي. والله ما راح نسمح بحتى واحد. نكمل فوش راني ندير وتقولوا عليا واش تقول، صدقني بالله يا راح ما راح نسمع بحتى واحد والو، ويكون واش يكون، والله ما راح نسمع به. في الواقع اللي رانا عايشين فيه، malgré رانا عايشين في مجتمع ما يرحمش. ان شاء الله هنا تعرف باللي كي نخرج برا ما كاينش واحد تجرأ قال كلام ماشي مليح على la frangine نتاعي، بالعكس غير اللي يقول لي عندك اخت بألف راجل، عندك اخت فحله بزاف بزاف بزاف. راني نشكر لك فيها هكايا. دوك نقول لك علاه رجعت انا شوف بالنسبة لي انايا رجعتني راجل. كيفاش رجعتني راجل؟ ب les expériences اللي عشتها هي في حياتها، يديرها واش ديرها واش ديرها واش دير، كيما كان الحال درت على رايها ومشيت على قواعد تاعها ولقيت باللي طريق مليح. يعني ما قد ما هدرت قليله، والله قد ما هدرت قليله وقد ما وصفتها لك قليله، parce que ان شاء الله تكون عندك اخت نعمه، ولا عندك دوكا انت ولا انت راك تخسر فيا، راك تشوف هذا الفيديو، تكون عندك اخت خويا العزيز، والله العلي العظيم غير نعمه من عند ربي، والله العلي العظيم غير نعمه، غير انا نشهد عليها. Parce que لما كانتش الام ت remplacer ها الاخت، الحنان تاع الام، الحنان تاع الاخت، شو الحنان تاع الام خويا العزيز، تحب ولا تكره، تحب ولا تكره.